صحيتو يا الخوة بيناز، وأنا نتمنى لكم أسكاز أمكاز، حب من حب وكره من كره. أتمنى لكل الجزائريين عيد عام سعيد، عيد وعام سعيد لهذا السنة الجديدة ديالنا ديال الجزائر، يعني وبعض البلدان المجاورة، يعني voilà، من تمنراست إلى الجزائر العاصمة، ومن ندرومة إلى عنابة كل ما يشبه. إذن يا جزائريين، عيد جميل جدا، أسكاز أمكاز. في ناس إيه la quenelle وكي la quenelle وكي quenelle 175 épaulé jeté وكي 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 بروفيتيت بالحسين. انا دي القسامة ما نحبش انا وكي واسي la quenelle واسي la quenelle واسي ولدي la quenelle واسي باش نروحو للحبس، نروحو انا وياك. هيا اسكاز امكاز، رغم كل هذا وهذا كله، للأبد للأبد تحيا الجزائر واستبلع.